كيفاش تجبد مواضيع مع شي بنت في الشارع او لا كيفاش توقف عليها. هادشي كيبغي الجهد اخويا العزيز. كان عندك الجهد راه ما تلقاش مشكل نهائيا، ما كانش عندك الجهد تبغي توقف على وحده غتمشي وتخليك، فهمتيني؟ واش انت خوها بينك وبينه شي علاقه؟ اذا انت راه شخص مجهول صاحبي، راه تقدر تمشي، راه من حقها، فهمتي ال plan؟ ولكن خاص يكون عندك الجهد ويكون عندك معلومات، يكون عندك bagage، تعرف التكنيك، تعرف كيفاش. راه هنا فاش بقات وراه الشارع بعض المرات راه ما تلقاش شي حاجة سهله، راه يكذب عليك كذاب يقول لك شي حاجة سهله. عرفتي في هذا ال zodiaque راه توصل، راه من هنا لساعه، من هنا لساعتين غتكون في اسبانيا، غتكون في ايطاليا، غتكون في هادي. كيبيعك العجل. واحد كيقول لك شوف اخويا، يعني راه كاين شوية ال risque وكاين شوية الطريق وهاكين وهاكين، يعني كتحس بهذا كيهضر بالمعقول. يعني اما داك اللي كيصبغك خويا التليفون زويون والله انا نقي ما فيه لا défaut لا والو، ها انت قلب، كيبيع لك الهضره. وهذاك الحلف راه غير ولف والله. وهادي وهادي يقدر التليفون يبان لك خدام، ولكن ملي تجيبو للدار واحد الساعة ساعتين ثلاثة سوايع شوية كيبان لك بدا كيطفى. ركز معايا اخويا في هذا الموضوع. كما كتشوف معايا كيفاش نجبد شي موضوع مع شي بنت في الشارع، كيفاش نوقف عليها. اهم حاجة قبل ما توقف، كما تشوف معايا هنايا السيد قال لك يلاه خارج من الخدمه، شفت واحد البنت بغيت نهضر معاها، قال لك ما كنتش لابس مزيان، يعني بدات كتضحك عليا، بدات كتطلع فيا وكتهبط بيا بهذا المعنى هذا، يعني ما كانش لابس. يعني الا هملتي راسك اخويا العزيز راه ماشي غير انت، راه حتى البنات كيهضروا معايا. يعني راه بنت كتكون هامله راسها حتى واحد ما كيشوف فيها وحتى واحد ما كيتقرب منها. وكذلك شحال من واحد انا كنت كنهضر معاه لا في la zone كتكون قال لك انا كنخرج مع البنت، يعني باغي مع المعقول، يعني ما كنلوحش ايدي، ما كنعنقهاش. قال لك ماشي في بداية العلاقات عادي، دوزنا السيمانة الاولى الثانية كنخرجوا كنديروا كافي كنتمشاو مواضيع عادي. يعني قال لك ضربت مع واحد المدة قالت لي صراحة انت هامني. لا كيفاش يعني انت ما كتفهم حتى شي حاجه، البنت كطرح عليك سؤال كيفاش يعني ما مهتمش بها، à part الاهتمام ديال ال conversation ديال الحبيبة فين توحشتك، كدوزتي نهارك، كاش اخبارك، المواضيع على الخدمه، على السفر، على القرايه، مهتم بها. هادشي مواضيع اخرين. الاهتمام هي هذا او الاهتمام. قالت لي على هذا الاهتمام هذا، يعني ما كتكونش في جنبي، ما كتعنقنيش، ما كتعطينيش الدفء، ما كتعطينيش بزاف ديال الحوايج. فهمتي ال plan؟ هادشي حرام. ركز معايا، انا غنخلي لك حلال دابا في الدماغ ديالك. ملي كتزوج وتهمل مرتك كتمشي تخونك مع واحد اخر، من حقها، حيت انت هملتيها اخويا العزيز مرتك وكتهملها. واحد قلت ليه مثلا الا تزوجتي بمرتك شحال تقدر تنعس معاها؟ قال من السبت للسبت، مرة في السيمانه. قلت له والله تيجيو ينعسوا لك معاها. كيفاش؟ راه ماشي كنقول لك غير شي حاجة غير هكاك، راه تقدر هي ما ديرش، وكيجي واحد النهار كتولي كدير. شحال من وحده تعرفت عليها ميمات قالت لي انا واحد السيدة كنت كنعرفها، ما كنهضرش على الموضوع، واحد السيدة كنعرفها تزوجات و déjà كان عندها واحد صاحبها ex كما نقولوا مدوز مع عام عامين 3 سنين، هذا ما باغيش المعقول، ولكن تعلقت به. ولكن هذاك الراجل جا تزوج بها، اللي راجل شاف عرف شاف عجباتو، سيمانه شهر صافي تزوج بها. راجلها كينعس معاها مرة في السيمانه، يلا مرة في 8 ايام، مرة في 9 ايام. هي شنو هو ولات كتعيط داك ال ex ديالها ولا كيجي ينعس معاها، يعني ولا كتخون راجلها. يعني المشكل هنا فين كاين؟ لعبه غير في دماغك. اذا هملتيها، ما بقيتيش انا كتمزكي ليا، ما بقيتيش كتسوقي ليا في ال conversation في الهضره، اذا راه نقلب على شي بنت وحده اخرى اللي كتعطيني وقت اللي نهضر معاها. اذا انت ما عطيتيهاش داكشي اللي كتستحق، اذا راه تخونك مع شخص واحد اخر. لا حشومه ولا عيب، عاد تجي تهضر معاها انت يقول لك انت شغلك، هذيك مرتي هذيك وقت ما قالها لي راسي. فهم صاحبي، راه ما يكونش عندك داك الكبت ديال غنتزوج ليلة الدخلة الانسان غير كيوصل كيحيد سروالو كيدخل. لا، واش انت حمار حيوان؟ شحال من وحده اقسم بالله ميمات قالت لي اول زويجه ليا، قالت لي مع دخل كالحمار، قالت لي غير وصل حيد حوايجو بغى يطلع فوق مني، قالت لي ما حملتوش، قالت لي دازت تقريبا يومين طلقت منه. قالت لي ما عندوش احاسيس، ما كيحسش بالانثى هكا، طريح شوية بشويه. لاش مزروب؟ لاش مزروب؟ الزربه حيدها، لا في الدخلة لا في الزعامه في اي حاجه، داكشي كيبغي بشوية بشوية بالخاطر. واجي تفرج، ولكن خاصك يكون عندك انت كتعرف كيفاش تسير ديك العلاقه، تعرف كيفاش تمشى شويه، نلعب ليها بشعرها، نعنقها، هادي نعطيها الطمئنانيه، نخليها تثق فيا اكثر. انت غير واصل مغتصبها. ما يكونش عندك داك الكبد ديال واحد تلاقى مع بنت بزاف ديال المواضيع كيجيوني، تلاقيت معها عجبتها عقليتي، الدريه طاحت فيا. مع تلاقيت معاها، ريحت انا وياها في واحد البلاصه، في fauteuil. المهم ما علينا، لحت ايدي، بديت كنبوسها، عنقتها. هذه الدريه ما قالت لي والو. واحد شوية قالت لي اجي نخرجوا نتمشى. واحد شوية شوية قالت لي راه غنمشي دارنا، راه غنتعطل عليهم. قال لك الغد بلوكاتني. دازت واحد المده، قلت لها تهضر معاها ولا بغيت نسولك، يعني تبدلتي عليا من اول نهار هذيك فاش تلاقينا، يعني هادي يعني. قالت لي الصراحة انت من اول مرة تلاقيتي معايا باغي غير حاجتك، باغي غير مصلحتك، باغي هادي، باغي هادي، باغي هادي. يعني فهم، يعني ماشي من ال départ. يعني صاحبي، هذيك راه ماشي هاربه وماشي بنت الزنقه، وهذه كتلقى بنت محترمه، وهذه انت ملاقي معها على حسب حاجه. كاينين دوك بنات الزنقه، سير لعب معاهم، اما شي بنت كتبان لك sérieuse ومعقوله وهذه، باش شوية باش بغيتي غير بوسه عاد تحصل عليها. راه بزاف ديال الناس professionnels كدوزو، قال لك انا شهير يلاه حصلت على بوسه، شهرين يلاه حصلت عليها. ما كاين واحد النوع ما تجيش غتلقاها في ال départ اخويا. ولكن علاش كنقول لك انا الا بغيتي تتكلم في الشارع خاص تكون عندك ضروري شوية النفس الطويل، تزيد شويه. ما يمكنش لك انت تقدر بعض المرات كتولي تجبد واحد المواضيع كتهضر غير مع راسك، هذاك الشخص هاكا غادي يسمعك، يعني ما يتكلمش معاك. ولكن خاصك انت كتزيد معاه شوية في الطريق. مادام هذا الشخص هذا ما دار فيك ها لا ها، ما قالت لك اخويا سير بحالك، ما قالت لك حتى شي حاجه، غادا بين ليا اعطي ما عندك اخويا. راه بزاف ديال الناس اللي كنعرفهم، الدريه كيبقى لاصقها فيها تقريبا 15 دقيقة حتى كيجيب النمرة وكيهضر معاها وكيخرج معاها. وانا شحال من بنت، تخيل معايا، des annonces الصديق ديالي كتقول كيفاش جبد الموضوع. انا كنعطيك par exemple، une fois غير ضربت عليها، ماشي غير كنجي وكنمشي، غير جيت على عيني على عينها، ابتسمت لها، لاحظت لي نيت بنت مقبوله، فهمتيني؟ ديك الساعة درت ومشيت عندها، وصلت عندك، قلت لها السلام، كي دايرة بخير، كلشي مزيان؟ انا غادي معها في الطريق. ما ردت لي لا سلام لا كلام لا هادي. قلت لها سمحي لي، ما ديرش من قلة الصواب، غير ديت انا والصديق ديالي، فهمتيني؟ صراحة بنتي هي، والله الا بنتي هي بنت في شكل، دخلت ليا لخاطري، قالت ما جيتش نهضر معاك نتعرف عليك. ما دواتش، فهمتيني؟ شوية كنبدلوا القواعد ديال الطرق ديال هادي، شوية تقل الطريق وبقيت غادي في ال rythme ديالها وما بقيتش كنهضر، بقيت كنهضر، وليت غادي بشويه. قلت لها بغيت نسولك واش عندك شي مشكل؟ كيجيب الله بحال تابعك شي شفار وقيله، والله الا عيب، والله ما كدويش ديزين بنادم هذيك. قلت والله السطاع الماطر. قلت لها بغيت نسولك واش مخطوبه، مزوجه، زيزونه هذه؟ قلت لي اسمح لي اخويا، انا مخطوبه. قلت لها غير هضري. قلت لها والله ما نبقى تابعك هاد الطريق كامله. قلت لها من حقك اختي تخطبي، تزوجي، الله يسهل عليك، حنا عندنا خواتاتنا، ما نضحكوا على بنات الناس. قلت لها غير شفتك عجبتيني، بغيت نهضر معاك، نتكلم معاك، وانت راك عارفه الاغلبيه. صافي غير دوات، صافي سير، فهمتيني؟ ما تسكتش. عندك يصحاب لك انت التعارف ساهل ساهل، انا كنوصلوك، حتى واحد ما يشرح لك بهاد المواضيع هادو، فهمتيني؟ انت شوف هنايا، قال قلبت تقلبت وما لقيتش بحال la chaîne ديالك. انا ما كنشكرش la chaîne ديالي، يعني انت اللي كمشاهد كون واحد كيفاش كيجيك هادشي، كيفاش كتستمتع به، واش كاين ما كاينش، يعني خدم عقليتك. علاش انت بعض المرات كتمشي ما كتلقاش داكشي هو هذاك؟ ضروري ما تلقاش نقولوا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، غتقدر تلقى واحد أربعة، غتجي تهضر معاه ما تهضرش معاه. كاين اللي غتجي بعض المرات كتكون ما مزكش كاع، غير مريح، كتقدر تجيب بنت كتجي تهضر معاك عادي normal. شحال بنت قالت لي واحد كيكون غير مريح مثلا في البحر وكنحس حكم، قالت لي انا كنجي كنهضر معاه، ماك اخويا، شنو عندك، واش عندك شي مشكل؟ يعني كون في شكل. يعني بالنسبة موضوع اخر، يعني واحد المرة كنت جالس في واحد الجريده، وهاد الجريدة بانت لي واحد البنت يعني جالسة بوحديتها، يعني متواضعة عاديه، يعني ضربت عليها، بانت لي نيت دخلت ليها الخاطري، بانت لي في شكل، حسست بانني انا راه كاين، فهمتيني؟ بانني بينت ليها، نقدر ندير ليها مثلا شي حركة بالزربه نحيدها، نقدر نعطيها شي ابتسامة فقط. ديك الساعة مشيت عندك، قلت لها السلام، ça va، كي دايرة بخير، كلشي مزيان؟ قالت لي ça va الحمد لله. قلت لها سمحي لي، ما ديريش من قلة الصواب، صراحة كنت جالس ليها، صراحة بنتي جالسة بوحديتك هنا، قلت لها ما جيتش نهضر معاك ونتعرف عليك. قالت لي مرحبا عادي، انت ما كاينش مشكل. كاين واحد النوع اللي مشيت هضرت معاه ما هضراتش والو، ما هضراتش. قلت لها صافي سمحي لي اختي.